يا هلا وسهلا فيكم متابعيني ومتابعين نقصة KDD. ان شاء الله اليوم وصفتنا راح تكون طبق حلو، راح تكون بسبوسة الفستق بقشطة الورد. طبعا انتم عارفين الحلويات في رمضان شيء اساسي ومهم ما شاء الله، خصوصا البسبوسة والقيمات وهالشغلات الثانية. فاليوم راح نضيف اضافة بسيطة على البسبوسة نسويها بالفستق، والقشطة راح تكون بنكهة الورد. اول شيء راح نسوي القشطة انزين، لان نبيها تبرد عشان نستخدمها مع البسبوسه. فعندي هني راح احط كوب من كريمه KDD. طبعا هذه حق الحلويات، احنا متعارف عليها بالكويت، خصوصا الكويت والخليج، الكريمه الحمراء لذيذه جدا بالحلويات. فراح احط كوب واحد، وحتى نستخدمها بالخفق حق التزيين نضيف لها سكر بودر حسب الرغبة، وبعدين نخفقها، لازم تكون باردة ونستخدمها. لكن أنا الحين راح أحطها بسوي فيها القشطة، فعادي يعني مو شرط إنها تكون باردة. راح أحط علبتين من قشطة KDD اللي بنكهة الورد. دايما القشطة اللي تنزل بالأسواق عادية سادة ما فيها أي شيء، أو تكون نكهات ثانية، لكن هي الوحيدة اللي بتكون بنكهة الورد. ممكن إن احنا نحطها بالحلويات، ممكن إن احنا ناكلها كذي مع عسل، تكون بنكهة جديدة يعني غير عن القشطة السادة. هذه أول علبة وهذه الثانية. اخلطهم مع بعض قبل ما اشب الشولة. وعندي هني النشا، انزله كله، ولازم اخلط على البارد قبل ما اشغل الشولة. اخلط على البارد عشان اضمن ان النشا ذاب بالسائل اللي هي الكريمة والقشطة. الحين راح اشغل واحرك باستمرار، لان النشا لازم احركه باستمرار لانه راح ينزل فيه ثقل، فما بي القشطه تحترق. ادير بالي يعني ما يصير اخلي القشطه واروح، لا لازم تكون عيني عليها. احرك باستمرار. طبعا القشطة المطبوخة هي المثالية اللي تدش الفرن، ما يصير تستخدمون اي قشطة طازجة وتدخلونها الفرن، لازم تكون مطبوخة. وانا اعتمد طبعا هالطريقة باغلبية الوصفات اللي فيها قشطة، يعني اي وصفة حلو فيها قشطة يدش الفرن استخدم هالطريقة. بدأت شوي شوي تسخن معاي، فانطر لما تسمك وتبدي تغلي حتى اضمن ان النشا يكون انطبخ. شايفين بدأت القشطة الحين تغلي وتنطبخ وسمكت معاي، خلاص راح اشيلها واخليها تبرد. عندي اضافة بسيطة، هذا شراب الورد، انا ابيه تعطيني لون حلو بينك انزين. اللي ما عنده يقدر يضيف ملون الطعام. انتم ملاحظين ان انا ترى ما حطيت سكر، لان عندي البسبوسة فيها سكر، ونفس الشيء راح نسقيها بالشيرة. طبعا اللون تحطون الكمية حسب الرغبة، حسب اللون اللي انتم تبونه. انزلها ببادية بس عشان تبرد، عشان اقدر استخدمها. لازم تكون باردة وقت الاستخدام. بس كذي ابيها تبرد بسرعة.
الحين راح احضر البسبوسة اللي هي بسبوسة الفستق. ما تحتاج خلاط او اي شيء، سهلة جدا. عندي بيضتين انزلهم، وعندي فانيليا قفشة صغيرة، عندي شكر. الحين ابدي بالويسك كذي احركهم بس يتجانسون مع بعض، يعني مو شرط ان ادخل فيهم هواء، بس كذي اضمن ان الشكر يذوب مع البيض. الحين راح اذوب قالب كامل من زبدة KDD الغير مملحة، والقالب يعادل نص كوب اللي هو 100 جرام. ما يعني خليها تسخن حيل، بس مجرد ان هي تصير سائلة وتذوب عشان اخلطها مع خليط البسبوسة. الخفيف كذي، ما اخليها تغلي ولا اسخنها وايد، احركها باستمرار بس عشان تسيح معاي، مجرد انها تصير سائلة. الحين راح نضيف السميد، سميد خشن. طبعا البسبوسة يفضل السميد الخشن، ما نستخدم السميد الناعم. ورد هم احط قشطة الورد، هم عندي علبتين من قشطة الورد من KDD. طبعا جاهزة للاستخدام من غير ما اضيف لها اي مطيبات، بنكهتها الرائعة اللي هي نكهة الورد. انا احب يعني اللي بنكهة الورد، بنكهة الزهر، ماي الزهر، احبها وايد بالحلويات، وخصوصا يعني الحلويات العربية معروفة بهالنكهات. عندي الزبدة هني ساحت، اضيفها واخلط. واخر شيء عندي الفستق، راح احط البيكنج باودر على الفستق مع رشة ملح، ما كثر، رشة صغيرة. دايما بالحلويات نستخدم الملح عشان يعادل الطعم. طبعا هني هذا الفستق انا طاحنته بالقشر، دايما اخذوه حب وانتم طحنوه عشان تضمنون، لان ساعات لما تشترون المطحون ساعات يصير فيه قشر الفستق فيضايق بالاكل. هذا بالقشر انزين، وهذا مقشر وطحنته. شوف الفرق باللون، بس طبعا هذا اغلب وايد فتستخدمونه حق التزيين افضل. طبعا عندي اضافة بسيطة عشان اصيد اللون الحلو، هذا بودرة الوان، لون هذا يعتبر لون، فبضيف. وهذا لكم حرية الاختيار، يعني اللي مو حاب يضيف الالوان كيفه، اللي ما عنده بودر يقدر يضيف السائل. طبعا السائل تضيفونه على السوائل. راح اخلطه هني بس عشان اضمن انه كله يتجانس مع بعض. انزل الفستق واخلط. الحين اللون لما يذوب بالسوائل راح يبين معاكم. شايفين اللون؟ عطانا لون حلو. يلا نشوف قشطتنا اذا بردت ولا لا عشان نستخدمها.
عندي القشطة طبعا لما تبرد تصير عليها طبقة، بس نحركها كذي. أنا مشغلة الفرن على 180، لازم يسخن من قبل ما أحط أي شيء بالفرن. عندي هذه قوالب التشيز كيك، هذا الحجم، يعني هالوصفة تقريبا خذت 3 قوالب، أو إذا حابين تحطونه بقالب ثاني كبير. نبطن الجوانب والقاع كذي بالورق عشان ما يتغير اللون، نبي يعطينا لون حلو. والشغلة الثانية أنا مجهزة تشيز الكريمة، هذا راح أحط فيه الحشوة اللي كميته أقل الصغير، فعشان كذي تسهلون عليكم المهمة حطوا بقلاص كذي عادي وننزل الحشوة. نحطها كذي على ما نحط الخليط الثاني. راح ننزل أول طبقة، شايفين شوية عشان أقدر أتحكم، ننزل كذي طبقة. طبعا أنا أستخدم التشيز مال التزيين أسهل لي عشان أقدر أتحكم. أحط كذي وأساوي السطح، أطقها شوية. طبعا هذه راح تدش الفرن يعني تقريبا 10 دقايق، بس ان الطبقة تتماسك عشان اقدر احط عليها القشطة. طبعا هي تحتاج حق كم مرة، وعشان ما اطول عليكم راح اوريكم الحين شلون نحط الطبقة الثانية ونحط الثالثة، بس هذه لازم تدش الفرن، يعني انا مجهزت لكم من قبل. الحين راح نجيب القشطة، قشطة الورد، ونحطها طبعا بعد ما تدش الفرن، اعيد وازيد، ونحطها بهالطريقة طبقة ثانية. والحين اكمل، طبعا هذه ما راح تدش الفرن كذي، لا عقب القشطة احط الطبقة الثانية كذي. كذي خلص شوية بس طقة خفيفة، واساوي السطح ادخله الفرن لمن يستوي يتحمر تماما. راح اوريكم البسبوسة اللي سويتها لكم بشكلها النهائي مع التزيين، بس الم الاغراض اللي هني واوريكم. هذه بسبوستنا بعد ما خبزناها وزيناها وحطينا عليها الورد المحمدي والفستق البودر والفستق المقطع. طبعا استخدمنا منتجات KDD من الكريمة، كريمة الحلويات، من قشطة الورد والزبدة. عليكم بالعافية ومع السلامة.